هاي يا جماعة، ازيكم؟ عاملين ايه النهاردة؟ النهاردة الفيديو عن بتعملوا ايه بنت القردة؟ يا بابا بوظتلي فيديو تيك توك. ايه يا اختي؟ تيك توك. طب انت قاعدة كده وما تخلينيش اضربك على وشك. اخ، ده انت بنت قردة صح. ايه ايه الحق يا بابا، القردة جت. قصدي ماما جت. ايه يا ماما يا ماما، لا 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 لا. مين القردة يا محمود؟ لا، ده انا كنت بقول هجيب لبنتك قردة. بجد يا بابا؟ خلاص يا بنت. لا على فكرة يا ماما، خلاص مش هتجيب لي. انا هقول لها يا ماما يا ماما كان بيقول عليك انتي قردة. ايه بنت خباصة؟ مين الخباصة يا جماعة؟ اوه سيبيني يا ماما، انا ماليش دعوة، انا ماليش دعوة. انا اسخبي في الحمام، اسخبي في الحمام يا ماما يا ماما يا ماما. استغفر الله العظيم يا رب. اول مرة اشوف عيلة بالشكل ده. خلاص انا بقى هعمل فيديو على اليوتيوب. الفيديو ده عن اخبار القلب. انا بقى هلبس لبس الشتوي بتاعي طبعا، ودلوقتي هروح عشان اشتري شوية الحاجات والاكل وكده. اخد الشنطة بتاعتي والبس النضارة الجميلة بتاعتي دي. يلا بقى سيبيني يا ولية. يا ماما انا مش عارفة اقعد شيء. هحد من باب المطبخ هنا بقى. دلوقتي هعمل فيديو. يلا. لو سمحت ممكن تصورني؟ طبعا طبعا يا هي. Hi guys, this and this and this and this. Okay guys, now is yum yummy. Come on with my now is my love. Okay, bye. شكرا يا عم. ايه اللي كنت بتقولي ده يا حاجة؟ تمام. ايه الواد ده؟ شنطتي شنطتي شنطتي. لو سمحت. نعم يا فندم. عايزة تشيز برجر. نعم يا اختي. عايزة برجر، يعني واحد برجر. اهو. يلا يا واد غلفهولها. حاضر يا مدام. اتفضلي. شكرا. انا ماشية، انا اروح. وبعد اسبوع. يا بت يا بابا، انت اشتريت تليفون ولا ايه؟ اه طبعا اشتريت واحد حلو قوي. طيب يا بابا، طيب بشترك في قناتي. ماشي ماشي. ايه ده؟ ايه ده يا بابا في ايه؟ انتي عاملة فيديو انك انتي كلتي 3 برجر مع بعض وكوباية بيبسي كاملة وكمان سوشي. يا بابا في ايه في ايه؟ يا بنت الطماعة، بقى تاكلي كل ده؟ ما تسيبلنا شوية. ايه ده اللي سمعته؟ سمعت اللي سمعته يا محمود. سمعت اللي سمعتيه. في يا جماعة، في والله ما عملت حاجة. تعالي يا ماما، ما عملتش حاجة. تعالي يا ماما. يا جماعة ده كان فيديو. ما تنسوش تدعمونا باللايك واشتراك بالقناة وتعليق بسيط وباي، وشكرا للي هيعمل كل الحاجات دي.